بسم الله الرحمن الرحيم. أستغفر الله يا مجيب يا رقيب يا حسيب. أستغفر الله يا كريم يا حكيم يا عظيم. أستغفر الله يا لطيف يا رؤوف يا رافع. أستغفر الله يا متكبر يا مصفر يا جبار. أستغفر الله يا مجيب يا رقيب يا حسيب. أستغفر الله يا كريم يا حكيم يا عظيم. أستغفر الله يا لطيف يا رؤوف يا رافع. الله أكبر يا عزيز يا جبار يا قهار يا مصفر. الله أكبر يا رزاق يا عليم يا لطيف يا مجيب. الله أكبر يا قادر يا مقتدر يا مقدم يا مؤخر. الله أكبر يا قهار يا سلام يا عزيز يا مؤمن. أستغفر الله يا متكبر يا مصفر يا جبار. أستغفر الله يا مجيب يا رقيب يا حسيب. أستغفر الله يا كريم يا حكيم يا عظيم. أستغفر الله يا لطيف يا رؤوف يا رافع. الحمد لله يا وكيل يا قوي يا متين. الحمد لله يا ماجد يا ماجد يا واحد. الحمد لله يا غني يا مغني يا معطي. الحمد لله يا آخر يا ظاهر يا باطن. الحمد لله يا وكيل يا قوي يا متين. الحمد لله يا واجد يا ماجد يا واحد. ربنا أنزل علينا مائدة من السماء تكون لنا عيدا لأولنا وآخرنا وآية منك وارزقنا وأنت خير الرازقين. أستغفر الله يا مجيب يا رقيب يا حسيب. أستغفر الله يا كريم يا حكيم يا عظيم. أستغفر الله يا لطيف يا رؤوف يا رافع. أستغفر الله يا متكبر يا مصفر يا جبار. أستغفر الله يا مجيب يا رقيب يا حسيب. أستغفر الله يا كريم يا حكيم يا عظيم. أستغفر الله يا لطيف يا رؤوف يا رافع. الله أكبر يا عزيز يا جبار يا قهار يا مصفر. الله أكبر يا رزاق يا عليم يا لطيف يا مجيب. الله أكبر يا قادر يا مقتدر يا مقدم يا مؤخر. الله أكبر يا قهار يا سلام يا عزيز يا مؤمن. أستغفر الله
يا متكبر يا مصفر يا جبار أستغفر الله يا مجيب يا رقيب يا حسيب أستغفر الله يا كريم يا حكيم يا عظيم أستغفر الله يا لطيف يا رؤوف يا رافع الحمد لله يا وكيل يا قوي يا متين الحمد لله يا واجد يا ماجد يا واحد الحمد لله يا غني يا مغني يا معطي الحمد لله يا آخر يا ظاهر يا باطن الحمد لله يا وكيل يا قوي يا متين الحمد لله يا واجد يا ماجد يا واحد ربنا أنزل علينا مائدة من السماء تكون لنا عيدا لأولنا وآخرنا وآية منك وارزقنا وأنت خير الرازقين أستغفر الله يا مجيب يا رقيب يا حسيب أستغفر الله يا كريم يا حكيم يا عظيم أستغفر الله يا لطيف يا رؤوف يا رافع أستغفر الله يا متكبر يا مصفر يا جبار أستغفر الله يا مجيب يا رقيب يا حسيب أستغفر الله يا كريم يا حكيم يا عظيم أستغفر الله يا لطيف يا رؤوف يا رافع الله أكبر يا عزيز يا جبار يا قهار يا مصفر الله أكبر يا رزاق يا عليم يا لطيف يا مجيب الله أكبر يا قادر يا مقتدر يا مقدم يا مؤخر الله أكبر يا قهار يا سلام يا عزيز يا مؤمن أستغفر الله يا متكبر يا مصفر يا جبار أستغفر الله يا مجيب يا رقيب يا حسيب أستغفر الله يا كريم يا حكيم يا عظيم أستغفر الله يا لطيف يا رؤوف يا رافع الحمد لله يا وكيل يا قوي يا متين الحمد لله يا واجد يا ماجد يا واحد الحمد لله يا غني يا مغني يا معطي الحمد لله يا آخر يا ظاهر يا باطن الحمد لله يا وكيل يا قوي يا متين الحمد لله يا واجد يا ماجد يا واحد ربنا أنزل علينا مائدة من السماء تكون لنا عيدا لأولنا وآخرنا وآية منك وارزقنا وأنت خير الرازقين